سعيدين في وجودنا في بلادنا وفي المغرب ديالنا، وشكرا لجهد بريس. منابر، منابر بريس. منابر بريس. منابر بريس. عطاتنا هذا الاستقبال وعطاتنا الكلمه، وحنا وجودنا هنايا مع الاستاذ الهرم الكبير عبد العظيم الشناوي، جينا باش نطلعوا على هاد الاطفال الايتام وباش نشاركوا معاهم الفرحه ديالهم، وحنا مع ولاد بلادنا يعني في السراء والضراء. شكرا. أنا سعيد أنني جيت اليوم باش نحتفل مع هاد الأطفال اليتامى، لأننا كنحسوا بهم وكنعرفوهم وكنعرفوا نيوتهم شنو كيصيب الأطفال، خصوصا الأطفال الصغار. الحمد لله، كنتمناو على الله أن هذه الزيارة ديالنا تحسسهم شيئا ما اللي راه معاهم جميع الشعب المغربي، ماشي بوحدهم وماشي يتامى. شكرا، شكرا. كنشكركم بزاف على هذا الاستقبال اللطيف من عندكم، كنشكركم على هذه الليله الطيبه، وكنشكر منابر بريس، الجريده المعروفه في المغرب. شكرا، بارك الله.